اما صاحبك يقولك مفيش حاجه اسمها نداها. ايه يا عم حوده عامل ايه؟ انت مش كنت قايل لي يا ابني رحت تصطاد؟ ايه اللي جابك النهارده؟ ابويا ما رضاش يخليني اروح اصطاد يا عم. ليه يا عم؟ هو ابوك خايف عليك من السمك ولا ايه؟ لا يا عم مش ظريف، ده ابويا بيقول لي في نداها ولو رحت هتضربني على قفايا وممكن تاذيني وما اعرفش ارجع تاني. انا بصراحه خايف اروح. ما تقول كلام غير ده يا عم. ندات ايه وهبل ايه؟ وابوك البرج اللي عنده طار. ايوه يا عم والله، ده هو جدي كمان بيقول لي في نداها وابويا بيقول لي في نداها، وانا خلاص كده خايف اروح لوحدي، مش ينفع اروح اصطاد انا كده خلاص. يا ديني، ده العيله كلها ضربت. هم كانوا بيتفرجوا على مسلسل ما وراء الطبيعه امبارح ولا ايه؟ يا عم دول بيهبلوا عليك عشان ما تروحش تصطاد. اقعد. معقوله الكلام ده؟ يعني انت تفتكر ابويا وجدي بيخوفوني عشان ما اروحش اصطاد؟ تفتكر يعني الكلام ده بجد؟ ايوه يا عم اكيد، دي اساطير يا ابني في الافلام والمسلسلات. انت جاي معاك بكده؟ ده هم مفكرينك عيل صغير اهبل كده بيسكتوك باي كلمتين. اقعد يا عم، وانت صدقت زي اللهبل. اه يا عم صدق ممكن. بس خلاص انا كده اتاكدت ان ابويا وجدي بيضحكوا عليا عشان ما اروحش اصطاد، بس انا اروح اصطاد عشان اثبت لهم ان هما بيضحكوا عليا. كل ده هنعرفوه الجزء الجاي.